اوكي. Good morning everyone. ان شاء الله النهارده احنا we will continue on derivatives. المره اللي فاتت في remember معايا focus. احنا عندنا طبعا plenty of questions. I think الجزء اللي فات احنا عدينا ده. خلي بالك احنا هنبدا نحل النهارده a lot of exercises على اللي انا قلته قبل كده. بعدين هناخد افكار جديده جدا ان شاء الله باذن الله مع بعض. اوكي؟ فيلا ستيب باي ستيب كده نبدا. اول حاجه انت عارف plenty of problems covering the main laws اللي انا اتكلمت عليها in the previous session. In the previous session we really did go through polynomials, addition, subtraction, multiplication of functions. If you have a function or a bracket to the power of n, how to deal with it, how to differentiate it. Also we have dealt with the exponential functions and the arithmetic functions. ده اللي احنا عاملين بيه المره اللي فاتت. تمام؟ أنا هختار بعضهم طبعا all of these problems are already solved with you. You will have to resolve them معايا عليه. لازم تحلهم تاني بإيدك، ده لازم it's a must. لو أنت مش عملت كده ما انسى. مش هتلاقي الدنيا بتعك وتتلخبط وتلاقي العملية مش مظبوطة خالص. خليك معايا كده، أنا هعدي على دول بسرعة لأن بعضهم يهمني قوي. بعدين هدي برضه problems تاني وبعدين أخش على بقى مواضيع جديدة ان derivatives عايزك برضه تقتنعوا يبقى عندك خلفيه عنها. شباب طبعا انا لو بصيت على اول واحده مثلا على سبيل المثال، حد يديني افكار كده اخليها ازاي؟ يا ريت حد من اللي ما عملوش المره اللي فاتت. مس رؤية دي مثلا عنده بلاش تقعدي في ظهري كده، تعالي ازاي اقدر اعمل اف اوف اكس يساوي اكس سكوير بلس 4 تو ذا باور اوف 3؟ اعمله ازاي؟ افكار اوكي مور ذان بيرفكت. مس رؤية بتقول ايه؟ بتقول انا لو انا عندي f of x سوري جاست سكند، لو انا قلت ان انا عندي y بيساوي f of x to the power of n وانا عايز اجيب ال y داش it's really very simple. اللو اللي انا بشتغل عليه طاهر بنزل باور بعدين بكتب f of x to the power of n minus 1. اوعى ابدا تنسى f داش x. خلي بالك انا بعمل ثلاث حاجات. power بينزل power multiplication, then subtract 1 from the power. Don't you ever forget times the derivative of the function inside the bracket. Take care, and this is going to be really very important once you start integrating. ده هيبقى مهم قوي اول ما ارجع في التكامل. مش تقدر تعمل انتي ديريفيتيف الا اذا كان الكونديشن ده already exists. يبقى قبل ما اشتغل بامن النقطه. طبعا على طول زي مس رؤية ما قالت، يبقى انا على طول هنا لو انا بجيب اف داش اوف اكس وانا عايز اجيب الاف داش اوف اكس الكلام ده ينزل. الباور ينزل 3 بعدين take 1 from the power so it's gonna be the power of 2 then times the derivative of what function of what's inside the bracket. So simply you will have x squared plus 4 صح كده؟ same. لما اعمل derivative ل x squared it's gonna be 2x. ال 4 الديريفيتيف بتاعها على طول بيطلع بكام؟ بيساوي 0 خلاص ويلا. طيب in a similar manner بنفس الاسلوب داليا صح هقول صح ماشي. بس داليا تعالي خليني المساله اللي بعدها هعمل ايه؟ same way exactly like this نفسه بالظبط. طيب فاضل بس ان انا اظبطه سنه. فانا لو مكان زي ما مس داليا بتقول اقول على طول y بيساوي 1/3 افتح براكت بس المره دي بيبقى تو ذا باور اوف كام؟ اوف 5. بعدين موجود جواه 4x minus 5. الستيب اللي بعديها على طول ان ذا سيميلر ستيبس يبقى على طول وراها يبقى انا عندي y dash is gonna be equal to half times 1/3 you will end up having 1/6 صح؟ بعدين هيبقى عندي نفس البراكت which is 4x plus 5 سوري خليني كده 4x plus 5 to the power of negative half then times the derivative of this function which is 4. يبقى انا هكتب 4 بس لان طبعا 4x plus 5 once you differentiate 4x is going to be 4 مستر right 5 الديريفيتيف بتاعها بيساوي كام؟ بيساوي 0. اتفضل. هو مش كان في قانون للفراكشن وكده اللي هو دي ان داش ماينس ان دي داش اوفر دي سكوير؟ مش ده. مش اي فانكشن. ده تستخدمه
في حاله ان انا عندي nominator ودenominator موجود فيه variables، بس انا النمبر اللي قدامي ده doesn't force ان انا to do it like what you have said. بس ده صح؟ صح that you don't have to waste your time doing this law. Use only this law when you have a nominator and a denominator containing variables. عادي اوريها لك كمان شويه، لكن ده you don't have to go through all this. ماشي كده؟ طيب اللي بعدها اللي جنبها، ها مين يقول لي اللي جنبها؟ زياد ما حضرش قول لي اللي جنبها كده هعمل ايه؟ برضه اظبط يبقى واي هيساوي نيجاتيف 5 افتح براكت على طول الباور بتاع البراكت ده يبقى بكام؟ نيجاتيف 1 اوفر 2. عندي هنا ال 4x بلس 5 ها ستارت ديفرنشيتنج يبقى اذا على طول واي داش هيساوي نيجاتيف هاف تايمز نيجاتيف 5 اوتوماتيك يديني 5 اوفر 2. then take negative 1 from negative half يبقى انا عندي 4x plus 5 the power will be negative 3 over 2 صح كده؟ بعدين الكلام ده times يديني الفور بتاعتي خلاص انا خلصت الشكل بتاعي. يبقى انا وانس ان انا قدرت ان انا احط الشكل بتاعي على انه bracket to have a power على طول الديريفيتيف باور بينزل يبقى n f of x to the power of n minus 1 times f dash x. ده قانون مهم محتاجه كتير معايا علشان اراضي مازن. لو انا عندي y بيساوي 3x plus 4 divided by x squared minus 4x هنا هبقى اوبليت ان انا استخدم اللون اللي انت بتقول عليه اللي هو طبعا مازن بيقول ان انا لو عندي y dash فانكشن لو انا عندي y بيساوي f over g y dash will equal to g squared then f dash g minus f times g dash. ده القانون اللي بتتكلم. أنا I don't have to use this one with that function. لأنه simply you don't have a denominator. Take 3 out, so it's going to be 1 over 3. It's a constant. So you can do it a lot faster than using this one. تمام؟ طبعا لو استخدمته صعب بس waste of time and effort. اوكي؟ فما تعملوش. ما تعملش. اللي يتعمل لو أنا مجبر بستخدم ده في ده. يبقى هنا بقى لو أنت حبيت تعمله يبقى على طول y dash is gonna equal to هيبقى عندي denominator to the power of 2 x squared negative 4x بعدين هطلع اقابل denominator الديريفيتيف بتاعي يبقى كام على طول 3 times the denominator which is x squared negative 4x minus الدينومينيتور ينزل تاني يبقى اذا عندك الدينومينيتور بتاع 3x plus 4 بعدين هبدا اعمل الديريفيتيف بتاع الدينومينيتور بتاعك يبقى الكلام ده كده هكتبه هنا عشان يبقى واضح قدامك. لما اجي اعمل ده هيبقى دي عباره عن 2x بعدين نيجاتيف بعدين you will try to excel the denominator. If it is required to find y dash, it's okay. Good, leave it. But if you need to work with this function, لو انت احتجت انك تشتغل مع الديريفيتيف ده you will have to simplify it. Okay. ده الكلام جميل. طبعا كل ده محلول عندك حاجتين برضه ظراف كده عندك شويه البروبلمز دي برضه ريلي سولفد. هنا لو انت عندك تو فانكشنز multiplied in each other مسترحل ده اسمك احمد ايه؟ سيد احمد سيد ايه؟ شحاته احمد سيد شحاته هيوصلك ورقه الاتندنس وشوف قدام اسمك وحط في الويك نمبر 4 اوكي في الكولم اللي فيه الويك نمبر 4 حط تو ستارز اوكي. وبعدين انا محتاج انك تركز معايا الفتره اللي جايه عشان انا عندي احمد كمان فساعات بطلع في الاسامي بتاعتي. I will choose one or two problems at the most of importance. Can you please choose one of them? علي تحب اختار حل ايه؟ حل ايه مع بعض؟ ما كل ما نقول عندك كيو كيو هي دي يعني؟ دي سهله عشان كده اخترتها. لا اختار مثلا خلينا نشوف اصعب حاجه موجوده اس. خلينا نشوف دي وكله كلام فاضي بقى معايا. تعالى نشوف اللي هي بي لان بي دي زي ما انت عارف عندك لوغاريتماتيك فانكشن. طيب مين يحلها معايا؟ مين يعمل لي اللوغاريتماتيك فانكشن ده؟ حد يحل لي دي؟ دي معناها واي الكلام ده بيساوي ln of x سكوير بعدين positive 4x مثلا. بس انا عارف على طول ان واي بيساوي ln
f of x زي ما انتم عارفين يبقى y dash is gonna equal to 1 over f of x times f dash x. ده الديريفيتيف بتاعها. معايا نازل؟ اف داش اكس اوفر اف اكس هي هي صح؟ هي انا ممكن اكتبها كده وممكن طبعا زي ما انت قلت اف داش اكس على اف اكس. طبعا يلا حد يشتغل معايا كده يقول لي قلت له اعملها ازاي؟ يا ريت اسامي اللي انا مش الناس اللي احمد قول لي. يبقى واي داش اكزاكت ايوه 1 اوفر 1 على اكس سكوير بلس 4 اكس ديريفيتيف اوف لين 1 اوفر اكس لين اوف اف اوف اكس يبقى 1 اوفر اف اوف اكس يبقى 1 على اكس سكوير بلس 4 اكس تايمز ابدا اعمل الديريفيتيف يوم الكلام ده يبقى 2 اكس بلس 4. طبعا الكل عارف انا ممكن اكتبه كده ممكن على طول زي ما نازل قال او كاتب 2 اكس بلس 4 الكلام ده ديفايدد باي اكس سكوير بلس 4 اكس انا على طول جبت واي داش يبقى اف اوف اكس والديريفيتيف بتاعها اوريدي اكزيست كنا نعمل اوكي. طيب لو انا حبيت احل اللي جنبها دي وليكن مثلا خلينا نحل اس مين يحل اس معايا؟ ها؟ هو الراجل قاعد ورا ده بيعمل ايه؟ انت معايا طيب؟ انت كل يوم هتكتشف صوابعك من اول جديد. ما اعرفش انا مش صوابع. انا فاكر صوابع. خلاص خليك معايا هو موبايلي بلعب. تعالى معايا دي واي الكلام ده بيساوي اكس سكوير ماينس 4 تايمز اي تو ذا باور اوف اكس سكوير بلس 3 15. طبعا الكل عارف ان دي تو فانكشنز multiplied with each other فاللوب بتاعهم if you remember لو انا عندي واي الكلام ده بيساوي اف تايمز جي it's gonna lead to ان واي داش بيساوي خلي بالك اف داش جي بلس اف تايمز جي داش. عايز اطبق الكلام ده يبقى باستقطاع اروح قايل على طول واي داش الكلام ده هيساوي اول حاجه اكس سكوير ماينس 4 الديريفيتيف بتاعي بس ازاي يا جميل؟ الفيرست اتس جانا بي 2 اكس نيجاتيف كل الديريفيتيف بتاعها بزيرو افترض انك تبقى عارف تايمز الفانكشن الثانيه هي اكسبوننشال فانكشن اي تو ذا باور اوف اكس سكوير بلس 3 يبقى انا كده جبت الاف داش وجبت جي. لازم الحركه اللي بعديها اعمل ايه باستقطاب؟ احط بلس. بعدين الفيرست براكت ينزل زي ما هو الفيرست فانكشن وريمين ذا سيم اكس سكوير ماينس 4 تايمز. دلوقتي عايز اجيب جي داش which is an exponential function. طب exponential function دي الديريفيتيف بتاعها بيبقى ازاي؟ خلي بالك عشان اعمل ديريفيتيف للبارت نمبر 2 اللي هو الاكسبوننشال فانكشن دي you will have to write the same function once more e to the power of x squared plus 3 times derivative in power which is 2x. لان الاكسبوننشال فانكشنز لو انا عندي e to the power of f of x تنزل الاول الفانكشن e to the power of f of x then times f dash x. كده انا جبت derivative for an exponential function which is really very important. اوكي يا شباب؟ Please do resolve all of this. You will have to resolve all of them using pen, nice paper. Relax, listen to good music, stop. Okay, you will have to resolve all of them. الكلام ده كلام بسيط. تعالى بقى نخش على اللي بعده. طبعا عندك هنا المثال دي زي ما انا قلت لك انا كتبت لك حتى ريمارك البريفيس تيبل اللي هو التيبل اوف لوز وهو خلافه كل ده موجود عندك. I don't have to go through all of this. دي البروبلمز اللي احنا حليناها مع بعض من شويه صغيرين فخلاص ده كل ده اوكي بالنسبه لك. اعتقد ان هو استنى بقى انا دخلت على كده. انا عايز افتكر التريجونومتريك ديريفيتيفز وخلي بالك اتس ريلي فيري اسينشال ان ديريفيتيفز. الناس كلها تفتكر لو انا عندي ساين اكس الديريفيتيف بتاعه بيبقى ايه؟ كوزاين اكس. لو انا عندي كوزاين اكس الديريفيتيف بتاعه كوزاين اكس. لو انا عندي تان اوف اكس الديريفيتيف بتاعها سك سكوير. لو انا عندي كوت so it's going to be negative cosec square x. لو انا عندي sec x is really very interesting. It's going to be power sec x times tan x. يبقى انا لو عندي sec x بعمل لها ديريفيتيف اوتوماتيك هي بتديفولب ايه؟ sec x تاني then times tan x. لو انت عندك cosec x so it's going to be negative cosec x tan x. خلي بالك انك if you memorize this the trigonometric functions the hypergeometric functions is going to be done. The only difference is in the signs.
in the conversion of signs. لو بصيت هنا هتلاقي ايكويشن positive negative positive negative positive negative. لكن in case of the higher geometric functions, the first three of them is going to be positive and the remaining three is going to be negative. الجزء ده is really very important لانك لما هتيجي تعمل انتي ديريفاتيف يعني تيجي تعمل انتجريشن معاه هتيجي مش هحتاج ان انا احفظ to memorize the table of integration once انك already memorizing the table of derivative. عارفه انا عامل ايه ده؟ انا حافظهم بس حافظهم كويس جدا. بعدين بزود عليهم اتش لان انا جبت الهايبرجينال. بعدين عارف ان دول ماشيين بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف لكن دول 3 بوزيتيف ده 3. طبعا once we did go through trigonometric functions الانتي او الانفرس of the trigonometric functions لازم تبقى عارف الديريفاتيفز بتاعتهم. انا لاني عارف ان حضرتك مشغول فخلي بالك انا عايزك تحفظ مش هزار تحفظ ساين ماينس 1 اكس و10 ماينس 1 اكس الاثنين دول عايزك تممرايز. انت اكشوال عندك هنا كام بيس اوف ذم 12 بيسز 12 functions of sine minus 1 f cosine minus 1 tan minus 1 cot minus 1 sec minus 1 z minus 1 اللي هو arc sine arc cosine arc tan arc tan وهكذا. وقدامهم another 6 which is the hypergeometric functions. لا all I need from you is to memorize just only two. انا عايزك تفتكر اثنين بس. معايا يا مستر احمد لو انا عندي arc sin x derivative بتاعه ازاي يا جميل 1 over the root of 1 minus x to the power of 2. Remark. أنا عندي هنا x بس. Okay? x to the power of 1. بس اللي جوه تحت ده x to the power of 8 of 2. Don't you ever forget that. برضه هنا عندي 10 minus 1x. It's really remarkable. It's gonna be 1 over 1 plus x to the power of 2. فالاثنين دول at least الاثنين دول you will have to memorize them perfectly. If I need to ask you in this part, I will try to put all my questions on sine minus 1 and tan minus 1. I know if you get the luxury of time and you have your papers and textbook with you, هتقدر تعمل أي derivative you can do any one of them, same way like. But I want you to memorize just only two of them. Sine minus 1, derivative is 1 over the root 1 minus x squared. 10 minus 1, it's very, very simple. 1 over 1 plus x squared. I want you to remember. Okay, انت عندك الديريفاتيفز دي عندك هنا sec minus 1 sec minus 1. This is very, very important. ده مهم قوي. اللو ده بيقول ايه؟ اللو ده بيوضح لك الآتي. ان لو انا عندي خلي بالك اي trigonometric function fy بيساوي sin of f of x. That is very, very important. Sine f of x. I'm not talking about sine. I'm talking about the 12 brother and sisters. Sine, cosine, tan, sine, cosine, sec, all of them. Once you are differentiating, remember, y dash is going to equal to get the derivative of the function, of the main function. The derivative of sine will be cosine. The angle will remain the same. Times the derivative of this angle which is going to be f dash x. Don't you ever forget it. وخلي بالك الانتجريشن بتاعنا. Before integration, I will have to be sure that the angle, the derivative of the main angle is already exists before integration. فبالتالي ده مهم جدا. ده مهم قوي. طبعا انا ممكن ادي لك combinations. يعني مثلا على سبيل المثال get y dash 4 y equal to cosine مثلا e to the power of x squared plus limits. This is an example. An example of an example. Mr. Ali, what should we do? لما أحب أعمل derivative قول يا علي يبقى y dash the derivative of cosine is going to be negative sine. يبقى ده هيدي negative sine. الانجل will remain the same. e to the power of x squared plus limits times e to the power of x squared. الديريفاتيف بتاعها ازاي؟ 2 هتبقى e to the power of x squared times 2x. الاول لازم exponential function.
بعدين تايمز ديريفيتيف باور. بعدين الكلام ده بلس لينكس ديريفيتيف بتاعه بيساوي كام؟ 1 اوفر اكس. طب يبقى ده 1 اوفر اكس. يبقى كل اللي بيحصل ان انا بجيب التريجونومتريك فانكشن ديريفيتيف then times derivative of its end. This is really very important. طبعا عندك problems كتير and go through them. في هنا حته كويسه انا بحب ااكد عليها، بس خليني امسح حته من كده نعمل ده كده. في جزء تاني انا احب ان انا اقول لك عليه مهم قوي، الناس بتغلط فيه. If we set y equal sine squared x, if we set y equal sine x squared, what the difference between them? This is important. What the difference between them? ان الانجل سكوير الثاني. First, it means y بيساوي sine x كله to the power of كام؟ 2. لكن الثانية معناها ان y بيساوي الساين بتاع الانجل اللي هي بكام؟ اكس سكوير. ده مهم. خلي بالك لو انا عندي y بيساوي arc sin x ده بالظبط بيساوي ساين نيجاتيف 1 اكس. معلش ثانية. ساين نيجاتيف 1 اكس دي ار دي سيم. لو انا عايز اكتب دي بس بالباور اللي هو نيجاتيف 1 I will have to write it this way. y بيساوي ساين اكس to the power of negative 1 عشان confusion. يبقى arc sine it's exactly the same. Once you see sine negative 1 of x, they are the same. It is the inverse of the sine function. But if I want to say 1 over sine x, it's going to be sine x to the power of negative 1. While also I can say it's a cosec x. صح كده؟ خلي بالك لو انا عندي y بيساوي sine x to the power of negative 1, it means a sine function for 1 over x. الكلام ده ماشي كده؟ اوكي done. طبعا عندك كده مجموعه من البروبلمز اوريدي سولف كلها ما فيهاش اي افكار واتس ايفر، فانا I will skip this part. اوكي طبعا عندك الكوزين ديريفيتيف بتاع نيجاتيف ساين سيك اوف اكس. حد يفتكر سيك اوف اكس الديريفيتيف بتاعه ايه؟ سيك تايمز 10. سيك تايمز 10. واي بيساوي ساين اكس كوزين اكس ده كله محلول عندك. If I have y equal sec power 3x، حد يقدر يقول لي الديريفيتيف بتاعها ازاي مهند؟ ما سمعتش صوتك كمان. اعمل الديريفيتيف ده ازاي؟ لا اول حاجه هقولها انا على طول هعمل براكت to the power of كام؟ مين اللي موجود جوايا مهند؟ sec x. بعدين هبدا الديريفيتيف. خلي بالك يبقى اذا y داش is not equal to باور بينزل وتروح من باور كام؟ 1. يبقى اذا دي معناها ان انت عندك 3 over sec square of x صح؟ بعدين تايمز الديريفيتيف بتاع السك اللي هو بيديك ايه؟ بيديلك تاني sec x تايمز 10x. بالتالي الواي داش اقدر اكتبه بالشكل ده 3 sec to the power of 3x، والكلام ده اصبح تايمز كام مين يا شباب؟ 10x. بصوا كويس. السك وزك سش وزش كلهم فيهم الجيم اللي قدامك بيحافظ على الباور. يعني لو انا عندي sec to the power of 2 الديريفيتيف بتاعه ايه ازاي؟ 2 sec to the power of 2 times 10. هو اكشوال ماشي على اللو، الباور بينزل بطرح من الباور واحد، بس لما تيجي تعمل ديريفيتيف للفانكشن نفسها بتديفولب sec x تايمز 10 فبيرجع الباور تاني زي ما كان. يعني لو انا عندي مثلا كوزيك 10x ده واي كوزيك 10x، حد يقول لي الديريفيتيف بتاعه زي يبقى واي داش بيساوي 10 بالنيجاتيف بعدين كوزيك x to the power of 10 ده برضه تايمز كوت x. الله الباور ما بيتهزش ليه؟ هو بيحصل بالفعل كده، الباور بينزل
take one from the ball, so it's going to be power 9. So once you start differentiating the cosec, it's going to be negative cosec time 10. فالباور يبقى كده زي كده. معايا يا شباب؟ قريب معايا؟ دي كستبس صح؟ كستبس مكان كان الستيب الاولاني، الستيب الثاني وهكذا. لا يعني اللي فوق دي لو انا عملتها كده انا ستبس تمام؟ مش مشكله بس كده صح. انا بكتب الستبس عشان امن ظهري. وانا لو عايز يعني الصح اروح كاتب جنبها اف واكس للباور انزل باور الماينس 1 جاست ان كيس او ريست ان بيس وات ايفر يعني. لو انت عملت ميستيك يبقى في امكانيه ان اقول والله هو غلط هنا بس دي واحد. بس معلش على فاينل انسر. ما تيجي تكتب الفاينل انسر انت جربه. يدي درجه ما تديش درجه. كلام واضح طبعا. انزل تك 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 كل ده كلام فاضي خالص. تك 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 كل ده كلام. انا عارف انك بتحب القانون ده. شوف هنا مجبر. انا عندي هنا نومينيتور ودينومينيتور مش هعرف معاك ايه كام صحيح. يبقى انا على طول اروح واخد اللي تحت سكوير اعمل ديريفيتيف للدينومينيتور تايمز الدينومينيتور ذن فايس فيرسا. بس طبعا ولا شك يعني لو انا مثلا على سبيل المثال طبعا مش بتكلم بس المثل بتكلم الكل. لو انا عندي واي الكلام ده بيساوي 14 divided by whatever cosec cosine to the power of 3x حاجه بالشكل. اوعى تقول لي انا هعمل اللي فوق. مش انا هعمل فوق. لكن انا اقدر على طول اخلي دي تبقى y بيساوي 14 times cosine x to the power of مين؟ 3. طلعه من تحت، ليه تروح تعمل البتنجان ده؟ على طول الحركه اللي بعديها يبقى y dash is gonna equal to 14 times negative 3 times cosine x to the power of negative 4 times negative sin x and you are done. سهل. معايا يا شباب؟ اوكي. ضمن سؤال. ليه سؤال؟ 14 دي جت منين؟ مين؟ 14 دي جت منين؟ انا اسال ده سؤال الدكتور من دماغي عشان اوضح. انزل كل ده موجود عندك خلاص مفيش مشاكل اي نفسيه اي اجهاد ايوه. تعالى بقى. ده كلام مهم وسيريس. في بعض الكيسز انا بيترتب عليا فانكشنز a little bit complicated. عندك two cases I will need the logarithmic properties in derivative. عندي two main cases احتاج فيهم ده. الكيسز دي بتحصل لو انت عندك exponential function with both the base and the exponent are variables. يبقى لو عندي البيز والاكسبوننت are variables the best way is to use الميثود اللي انا هوريها لك دلوقتي logarithmic function main method. أو if you have plenty of functions multiplied or divided by each other. معايا استخدم ده. تعالوا استخدم. على فكرة دي x to the power of 3. دي x to the يعني x cube. اوكي؟ functions البيز والباور variables. استخدم بالنسبة للفانكشن. اللو في بعض الناس بتستخدم لو، في ناس بتستخدم لو هنا أنا قلت لكم. Follow me in how to drive the derivative of this function. It's very simple. طيب, if I have something complicated like this, now the two functions exponential, both the base and the exponent are variables. وهتشوف logarithmic function كما فيه. برضه in cases like this, بص كده. e to the power of x squared sin x squared plus 3, the denominator is going to be 2x minus cosine x to the power of 2 ln x. القانون اللي انت بتحبه هنا يبهدلك. ماشي هتطول بس هعملها صح يعني. لا هتبهدلك. تعال بص على اللو على اللي انا هعمله دلوقتي. خلاص؟ اوكي؟ خليك معايا. تعال نبص على بعضهم وليكن اول واحده معايا اللي هي مثلا اهي x سكوير بلس 4x to the power of x cube plus 4 ميمورايز عشان كده هي دي. اهي. y بيساوي x power 3 plus 4x to the power of x cube plus 2x whatever. I want to differentiate this function. عشان to differentiate this function خلي بالك انا عامل انا بحب ده take ln
for both sides. صوت عليها لين. لين هيعمل ايه؟ take len for both sides. اول حركه عملها خليكم معايا، ده يبقى معناه ان انا عندي لين واي، الكلام ده بيساوي اللين بتاع x to the power 3 بلس 4x والباور بتاعه اللي هو x كيوب بلس مين؟ بلس 2x. خدتوا لوغاريتماتيك فانكشن. لوغاريتماتيك فانكشن هتعمل ايه؟ هتخلي الباور ده بدل ما هو فوق ينزل فين؟ ينزل تحت. يعني اصبحت لين واي الكلام ده بيساوي x to the power 3 بلس 2x الكلام ده تايمز اللين بتاع x to the power 3 بلس 4x. ده الفيرست ستيب. دلوقتي انا جاهز ان انا differentiate. Instead of dealing with an exponential function, I'm dealing with two functions multiplied in each other. على طول الحركه اللي بعديها لما اجي اشتغل هيدي لك y داش اوفر y. اشمعنى؟ لان لما بتيجي تعمل ديريفيتيف للن زي ما انت قلت زي ما انت قلتي 1 over y times I'm not differentiating with respect to y, I'm differentiating with respect to x. فبالتالي لازم يظهر عندك y داش كده. الكلام ده هيساوي. ابدا بقى دول two functions multiplied in each other. معايا يا احمد؟ تمام. الفيرست اوف ذم الديريفيتيف بتاعها هيبقى ازاي؟ هيبقى x 3x to the power of 2 plus 2 اهو times الفانكشن الثانيه اللي هي n x cube plus 4x بعدين بلس الفيرست براكت هينزل زي ما هو x to the power of 3 plus 2x times the derivative of the logarithmic function which is simply can be written as 1 over x cube plus 4x times derivative الباور زي ما حضرتك قلت سوري denominator هيبقى ده 3x سكوير الكلام ده بلس كام؟ بلس 4. انا اولموست ضامن على فكره بالتالي خلاص. الحركه اللي بعديها كل اللي حضرتك شايفه ده معلش اهو هحطه في البراكت زي ما هو كده حطيته في البراكت. بعدين هضرب البوث سايدز في 1 اوفر واي. هضرب البوث سايدز في 1 اوفر واي. هيطلع لك اليماني كده الكلام ده كده مضروب في مين؟ في واي. وهي اصلا واي كده. اقدر اشيل واي دي واحط مكانها مين؟ الاكسبوننشال فانكشن بتاعتك ويور دان. انا عملت ديريفيتيف وحطيتها almost in the simplest form. يبقى تاني وانس مور لو انت خدت بالك من الستبس اللي انا عملتها. اولا دي فانكشن المين تيك لين فور بوث سايدز. انا كده خدت ادفانتج للاريثماتيك فانكشن. You will change your exponential function into a multiplicative two functions. يبقى instead of dealing with an exponential function انت عندك already ايه؟ two functions multiplied in each other. Start differentiating. كل اللي هيزيد عليك in the logarithmic function you have y dash divided by y. Leave it. بعدين خش على الفانكشن بتاعتك. You have two functions multiplied in each other. Start differentiating. Get the derivative of the first function by the second whatever. خلصت الدerivative. Last step in all of them. الكلام ده هيبقى times مين؟ الواي دي ريبليسد with the main function. يبقى هبدا اكتب المين فانكشن عندي. طب لو سبتها الستيب اللي هي قبل ما ينفعش. ما ينفعش. عشان الناحيه الثانيه 1 اوفر واي يعني ما ينفعش. لازم تجيب لي الفاينل ستيب بالواي داش مش بالواي اوفر. انا عايز اشوف واي داش من وان سايد والباقي يعني الثاني بتاعك هتشيل الواي كذا تكتب عارف ان في لو بس انا مش هقول كلامي واضح. التشين رول ما ينفعش تعملها خالص. ما ينفعش تعملها وهي زي ما هي كده من غير اللين من الاول. انا قلت في لو ما تستخدموش فيه. اقول لك اللو اللي انا عايز استخدمه بس دي مش عايز تستخدم فيها. يا فندم كلامي واضح يا سيدي. دي ممكن بعض الناس بتعمل لها لو بتعمل لها قانون. انا ما بحبوش. انا احب انك تمشيها بالستبس اللي انا قلت عليها. لو انت تستخدم اللو اتس اوكي وذ مي. لكن لو اخطات فيه انت بتديني فاينل انسر مش هيتقال لك درجات في الوسط. كلامي واضح. تمام؟ اوكي. انا هستخدم اللو للاكسبوننشال فانكشنز بس لو البيز بتاعها كونستانت. دي ده له سهل قوي وانا اديته لك المره اللي فاتت وهوريها لك كمان شويه. ماشي الحال. يبقى تاني الستبس طاهر
انت معايا؟ طيب كويس. انا بس بخاف لما بقول محرقين بس قلقان عليك يعني مش اكتر. دي مساله اللي انا قلت لك عليها دلوقتي. على طول اول حركه انا هاخد مين؟ لا شوف اللوغاريتماتيك فانكشن بتاعك ايه. على طول هتبريك بدل ما انت عندك باور هتحول لك للمالتيبيكيشن زي ما انا قلت. مالتيبيكيشن سهل. يبقى انا على طول هروح اجيب اف داش اكس تايمز اف اكس وهكذا هكمل. بعدين اللي هيحصل بعد ما انا عملت الديريفيتيف بتاعي رحت ناقلها ورحت ضارب فوق، بعد ما شلت الواي وحطيت الفانكشن ولا يبقى انا على طول خلصتها. دي عايز احلها نفس الكلام. لو عايز تحلها معايا حد يقول لي على طول انا هعمل ايه؟ ارجوك جرب الطريقه اللي انا بقول لك عليها مش جربها. انا احب انك تشتغل. ها افتيني اعمل ده ازاي؟ اخد لان فوق نص ساعه تقول كده يا وائل. لين واي هيبقى لين بتاع ساين اكس المفروض تبقى باور في كوزاين. باور هيحصل له ايه؟ يطلع بره. يبقى انت عندك الكلام ده كده تايمز مين؟ كوزاين اكس ستارت ديفرنشيتنج. اول ما ابدا اعمل ديريفيتيف دي هتبقى واي داش ديفايدد باي مين؟ باي واي. وبعدين الكلام ده يساوي ديريفيتيف كوزاين هيبقى نيجاتيف ساين اكس. الكلام ده تايمز اللين بتاع ساين اكس بعدين بلس كوزاين اكس ينزل اهو هذا كوزاين اكس تايمز اعمل ديريفيتيف لجين ساين اكس هيفرق معاك ايه؟ هيبقى 1 اوفر ساين اكس تايمز ديريفيتيف الساين يخليك دي تبقى كوزاين ايه؟ سكوير. معايا مهم؟ ستيب اللي بعده اهو دي اهي كده اهو وبعدين هاجي الدينومينيتور بتاعي اللي هو واي اللي مضايقك ده انا وديته اليمين الثاني هذا تايمز فاينل ستيب. هرجع تاني اروح قايل واي داش الكلام ده بيساوي هذا البراكت بتاعي. لو انت حبيت تعمل سم سمبليفيكيشن يو كان. يعني هنا مثلا كوزاين اوفر ساين انا اقدر اكتبها مين؟ لو انا جايب كيف يعني وده نكست 1 اوفر ده كده تايمز يفضل عندك كوزاين والجنب الثاني اللي هو نيجاتيف ساين اكس اسيبه زي ما هو. هذا اللين بتاع ساين اكس والواي دي اشيلها واحط مكانها ساين اكس to the power of كوزاين اكس. انت كده بتديني ستبس لو انت اخطات في اي حاجه في دول اعرفك على وقتك. دكتور سكوير اللي فوق كوزاين لانك لما بتعمل ديريفيتيف للين هيبقى 1 اوفر